تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة. جوابا على أسئلتكم حول المخطوطة الأصلية للمصحف الشريف التي أعتمد عليها فيما أستنبطه من معان لآيات كتاب الله، المخطوطة التي صورت لكم أجزاء بسيطة منها في حلقات سابقة. الحقيقة أن الأستاذ وسام الدين إسحاق الذي اكتشف مع والده التوقيت الحقيقي لشهر رمضان وحل بذلك معضلة كبرى كانت تؤرق حياة المسلمين، وفصل المسألة في كتابه براءة النسيء، كان قد خدم الإسلام خدمة أكبر من خدمة النسيء بكثير. ويدين المسلمون اليوم كلهم لعمله العظيم هذا. فمعلوم أن المصحف الشريف هو كنز الأمة الإسلامية الأول، ومعلوم أن السعي للحفاظ عليه من أي تحريف أو تبديل صغيرا كان أو كبيرا هو أخطر عمل وأكثره أهمية في تاريخ الإسلام كله. وهذا ما قام به أخي الأستاذ وسام، حيث وبعد أن بذل والده الجهود الكبيرة حتى يؤذن له أن يصور أقدم مخطوطة كاملة للمصحف الشريف من متحف اسطنبول، أمضى الأستاذ وسام سنوات كثيرة وهو يدرس في هذه المخطوطة حتى يثبت بالدليل العلمي بطلان ما زعمه أعداء الدين من خلل في المصحف، فخرج بنتائج رائعة جدا سنخصص لها حلقات مستقبلية إن شاء الله لذكر تفاصيل وأهمية هذا العمل العظيم. إني لأرى أن عمله هذا كان إنقاذا للمصحف الشريف من محاولات التحريف من قبل أعدائه، ومن أعمال تشبه التحريف البسيط الذي قام به المسلمون أنفسهم من تغيير في أشكال الكلمات عن حسن نية وعن جهل بقيمة النقل الدقيق لهذه الرسوم كما هي. والأمثلة على استفادتي من مجهوده هذا كثيرة جدا، تشمل كل الفيديوهات التي أنتجتها وذكرت فيها هذه المخطوطة. ولقد وجدنا أنا وهو أن طبيعة تركيز كل منا على جانب من جوانب المصحف إنما يكمل عمل الآخر، فهو الذي صور هذه المخطوطة وهو الذي أعاد كتابتها في أسفل كل صفحة منها بخط جديد يكون أكثر وضوحا لغير المختصين. ودوري هو أن أعتمد على مخطوطته وأربط الآيات ببعضها والمتعلقة بموضوع معين خلال عملية استنباط للمعاني والشروح، كما أني سأعمل على الاستفادة من دراساته التاريخية في مسائل شتى. وتحت هذا الفيديو تجدون رابط المجموعة التي بانتسابكم إليها تحصلون من الأستاذ وسام على النسخة المصورة لهذه المخطوطة. السلام عليكم إخواني وأخواتي، وأهلا وسهلا بكم، وشكرا لاستضافتي أخ فراس على قناتك. وأشكرك أخي فراس على ما قلته في حقي، فلا يعرف الفضل لأهل الفضل إلا أهل الفضل. وأنا بدوري أحب أن أعبر عن إعجابي بأسلوبك الدقيق في تدبرك للمصحف وبالنتائج البديعة التي توصلت إليها. قد أختلف معك في بعضها وقد أتفق، لكنها على نحو الإجمال واضح على أنها جهد علمي رفيع المستوى. في الواقع لست أنت فقط من يستفيد من أبحاثي أو من المخطوطات التي قد أعددتها في أبحاثي، وإنما أنا أيضا سأبدأ بالاستفادة من تدبرك لآيات كتاب الله، وذلك بأن أعتبر تدبرك العميق وسيلة إضافية من بين وسائلي في تدقيق هذه المخطوطة بالذات، لأنه وقبل اطلاعي على تدبرك لم تكن وسائل كافية للجزم 100% على شكل بعض الحروف في بعض الكلمات لتلك المخطوطة بسبب تشوه بعض الأماكن فيها، حيث أن التشوه يعود لأسباب عديدة، منها تشوه بعض الصفحات الموجودة على هذه المخطوطة والترميم الذي نجده على العديد من صفحات هذه المخطوطة. فعلى سبيل المثال في قوله تعالى: وما آتيتم من زكاة
تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون، حيث وردت في المخطوطة كلمة زكاة برسم من الصعب جدا الحكم عليه بأن الزكاة فيه هي بحرف الألف أم هي بحرف الواو كما نرى في هذه المخطوطة مثلا، لأن شكل الحرف كما ترون يشبه الواو والألف في ذات الآن. ومن خلال تدبر الأستاذ فراس لموضوع الزكاة في المصحف قدم لي الدليل على أنه لا يمكن إلا أن تأتي هذه الكلمة بحرف الواو، لأن كل الكلمات الزكاة التي اقترنت بفعل الإيتاء في المصحف رسمت كلها بحرف الواو، وكذلك ليس هناك أي سبب معقول ينسجم مع الخطة العامة المستنبطة من المصحف ليبرر لهذه الآية أن تختلف فيها الكتابة عن باقي مثيلاتها، علما أن هذه الكلمة بالذات احتار فيها المدقق والمصحح أو الذي صاغ هذه الكلمة وكأنه وضع واوا في مكان الألف. ولو يسر الله لنا أن نتم مشروع المصحف حتى نهايته معا، هذا سيؤدي بنا إلى تفسير جديد أكثر دقة من ذي قبل لرسم المخطوطة إن شاء الله تعالى. وبعد ذلك يمكننا بناء موقع إلكتروني بحيث ييسر لكم أنتم كمتابعون لهذا البحث وفي هذه المخطوطة بالذات، أو لربما في المستقبل طبعنا هذه المخطوطة بشكل ورقي لتكون بديلة عن النسخة الحالية التي بين أيديكم، والتي عدل النساخ في بعض حروفها ظنا منهم أنهم ييسرون عليكم التلاوة فيها بينما هم أساءوا صنعا. فلا حول ولا قوة إلا بالله. على كل أنا متفائل جدا بهذا المشروع الضخم الذي سنقوم به إن شاء الله في المستقبل القريب، أنا وأخي فراس المنير، تباعا مع كل دراسة جديدة سنوافيكم بها بفيديوهات جديدة إن شاء الله. إخواني أخواتي، نحن نعلم تألمكم لما يحصل في واقع المسلمين، حيث أكثر مدعي العلم تجدونهم يدعون أنهم الأعلم في كل شيء كما لو كانوا آلهة، ومن الصعب جدا أن تسمع منهم اعترافا بفضل أحد عليهم أو انتفاعهم من فكر أحد، ولا ترون على صفحاتهم سوى منشوراتهم هم، وأشبه بالمستحيل أن يشاركوا فيديو أو مقالة لعالم سواهم، وكأن أكثرهم يتخذون من هذا الدين تجارة، ويخشون لو أنهم أثنوا على شخص ما أن ينتج عن ثنائهم هذا أن يذهب بعض متابعينهم إليه. فأحببنا أن نطمئنكم إلى أن الدنيا ما زالت بخير، وأن نريكم نموذجا صغيرا عن شكل التعاون العلمي الواجب حصوله بين المؤمنين، وأنه عندما يكون هدف الباحثين عن الحق فقط، فما أهون عليهم أن يتعاونوا كي يتكاملوا. وأنتم تعلمون صفحتي على الفيسبوك التي نشرت فيها الكثير لغيري، وتعلمون قناة اليوتيوب للأستاذ وسام التي نشر فيها الكثير من الفيديوهات لغيره أيضا. والسلام عليكم. إننا نتمنى أن يكون التعاون كل منا مع الآخر في هذا المشروع في سبيل خدمة كتاب الله، كبداية اختصار للوقت على الباحثين وتجنبا لإعادة اختراع العجلة، بل أن يكون كل بحث لكل واحد منا تتم لبحث أخيه. ونتمنى أن يكون تعاوننا هذا نواة لعمل مؤسساتي متكامل تجتمع فيه التخصصات التي يكمل بعضها بعضا مع الباحثين المخلصين، ولا تكرر نفسها اشترارا ولا تضيع عمر أمتها في إعادة البحث من الصفر. وشكرا لك أخي العزيز فراس المنير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.